زمان قالوا عكا عروس البحر، اليوم عكا صارت أم البحر. شغلة كتير مهمة، اللي ساكت عن حقه شيطان أخرس. إذا هني ساكتين إحنا لا، بالشوني بلشنا والخير لقدام. منحب نشوفكم معنا. أعطونا نتنفس. أجيت اليوم أنا هيام، أجيت من طمرة علشان أساعد شباب عكا، صبايا عكا، أحلى شباب وصبايا فيكي يا بلد، علشان نلون الساحات ونلون الزوائق لهذول الأولاد الحلوين ونعطيهم جو بليق فيهم. أنا جاي على حي الشوني أتطوع، وزي ما أنتم شايفين في كتير جايين يتطوعوا، في أولاد جايين يلعبوا بملعب، هاي أحد ملاعب القليلة بعكا، يمكن في يمكن الملعب الوحيد بعكا. بطلب أنا من الكل، من أهل عكا، من أهلنا من خارج عكا، يجوا يتطوعوا كمان هن. الإشي مش رح يكون بس بالشوني، الإشي رح يمتد لكل عكا القديمة. وأنا برأيي إنه إحنا مع بعض ممكن نغير، مع بعض ممكن نأثر. أنا بنت عكاوية وبحب عكا كتير، وبحب كل واحد بدق مسمار بخشب تقع بعكا. فأنا جاي اليوم علشان أحيي هدول الشباب والصبايا اللي عمالين بيعطوا الروح الحلوة والنظافة، علشان لما الأطفال يجوا يلعبوا وينبسطوا، هذا بيبسطني. أنا إسا كتير كتير مبسوطة أشوف قديش في ناس من عكا بتحب تدير بالها على عكا، وبتأمل وبتمنى أنه دايما عكا تضل بهدول الشباب بهاي الروح بهذا الجمال، وتزيد جمال مع العمل التطوعي. أحلى بلد عكا، إحنا من الشوني مبلشين، كلنا متفقين إن ظروف هاي البلد صعبة، عشان نحسن ظروفها لازم نحط إيدنا ونساعد ونأثر عشان نقدر نحسن من هاي البلد. مع بعض منغير، مع بعض منأثر. عكا أجمل المدن القديمة، عكا أقدم المدن الجميلة، عكا تستاهل مننا كل خير، لأنه البلد مليانة خير وإحنا مبلشين من الشونة. عشان نحسن من وضعنا لازم نشارك كلنا في ترميم بيوتنا، حاراتنا وترميم وضعنا. المطلوب ننضم كلنا للحملة، ننضم كلنا لمبلشين من الشونة. أول شيء منحيي الشباب والصبايا على العمل التطوعي والخيري لبلدنا الحبيبة عكا، وبالذات البلد القديمة. احنا كل عمل تطوعي وخيري بندعمه ونوقف جنبه. احنا بشكل عام خلال السنه بحاره الشوني وغير حاره الشوني بنشتغل على مدار السنه كبلديه عكا، ولكن في مشروع معين اللي بحاجه لتطوير ان شاء الله احنا راح نتعاون لدعم هذا المشروع. شكرا للجميع، والله قويه ان شاء الله. مرحبا حبايب قلبي، زي ما انتم شايفين احنا مبلشين بالشوني، راح نعمل كثير فعاليات بالشوني وبدنا نغير بالشوني بحاره الشوني. اللي بحب يساعد طبعا بلدنا، من بريت بلدنا حبايبي بتنضموا معنا، اهلا وسهلا فيكم جميعا. غني لك انا على طول، خليك ليا، خد عين مني وطل عليا، خد الاتنين واسال فيا. أنا لك على طول، خليك ليا، خد عين مني وطل عليا، خد الاتنين واسأل فيا.